بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله حبايبنا طلاب اولى ثانوي، اهلا بيكم ان شاء الله في اولى حصص الترم الثاني. كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم طيبين، كل عام وانتم احسن ان شاء الله. احسن ان شاء الله، انت افضل ان شاء الله، انت احسن. طول ما انت بتحاول، طول ما انت على الطريق هتوصل. خلاص الجمله خلصت، طول ما انت على الطريق هتوصل. مستر درجاتي ما كانتش كويسه في الترم الاولاني، قصرت شويه في بعض المواد، يمكن اغلب المواد، معلش. ايوه معلش، مش تعبت. اللي يزعل هو اللي ما تعبش. اه والله، هو اللي قاعد زعلان دلوقتي. ما تعبتش وجبت درجه وحشه، فانا قاعد متضايق من نفسي. انت كنت حاولت، انت تعبت وجبت درجه وحشه، انت تزعل. او اسف، معلش، انت ما تزعلش. ليه؟ انا تعبت وعملت اللي عليا واخدت بكل الاسباب. خلاص، قدر ربنا اني جبت درجه وحشه في ماده 2 3 4. خلاص، طول ما انت على الطريق هتوصل ان شاء الله. اتعب وكمل بنفس القوه، او كمل بقوه اكبر. اتعب وكمل بنفس القوة، او كمل كمان بقوة اكبر، بوقت مذاكرة اكتر، بمجهود اكتر شوية، بحل اكتر شوية. مستر وائل مديك واجب في الفيزياء صفحتين ثلاثة، انا هحل اكتر شوية. مستر الرياضة الانجليزي العربي مديني واجب كذا، انا هحل اكتر شوية. يبقى نفس المجهود او اكتر شوية. الطالب اللي مقصر محتاج يعمل مجهود عشان يبقى افضل شوية. الطالب اللي جاب درجة حلوة محتاج يعمل مجهود عشان يحافظ على تفوقه وعلى درجته الحلوة. انت مش لوحدك، انت وراك مستقبلك وحياتك واهلك، ويستحقوا منك التعب. اتعب، خلي ربنا يكرمك. بسم الله توكلنا على الله. حبايبنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل عام وانتم بخير، وان شاء الله يكون ترم تاني ان شاء الله موفق وبخير وسعاده ان شاء الله. الترم التاني لذيذ جدا، قصير جدا في الوقت، وفي الفيزياء الحمد لله الكم قصير، فده يبقى وقت متاح بالنسبه لنا نحل كتير ان شاء الله، ونخش بشكل اقوى باذن الله تعالى. الفيزياء الترم الثاني ان شاء الله ميعادنا النهارده مع الحصه الاولى حاجه اسمها كميه التحرك، وده جزء مرتبط جدا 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 بالترم الاول. فهتلقى الحصه النهارده كشرح، وهتلقى كمان الحصه النهارده او الجزء بتاع الواجب مرتبط جزء كبير منه بالترم الاول. ما تقلقش، هجيب لك كل اللي انت محتاجه من الترم الاول واحطه في وسط الاسئله وفي وسط المسائل. سم الله، بسم الله توكلنا على الله. زي ما اتعودنا، انت قاعد فايق، قاعد معاك كشكولك بتحل معايا، قاعد معاك قلمك، قاعد معاك آلتك الحاسبه، قاعد فايق جاهز. قول ورايا بسم الله. بسم الله توكلنا على الله. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا، وانت ان شئت تجعل الحزن سهلا. بسم الله توكلنا على الله. كمل بقوه، حلمك وحلم اهلك فيك دايما مستنيك. توكلنا على الله. كميه التحرك اول حصه ان شاء الله عندنا. كميه التحرك هي كميه فيزيائيه، تعريف بسيط خالص. كميه فيزيائيه بتساوي كتله في سرعه. التعريف مش باين في وسط القانون، في وسط المربع اللي موجود ده. كميه التحرك هي كميه فيزيائيه، كميه، بسم الله الرحمن الرحيم، كميه التحرك كميه فيزيائيه عباره عن كتله مضروبه في سرعه. كميه التحرك كميه فيزيائيه زي القوه وزي الكتله وزي العجله وزي السرعه وزي الطاقه وزي حاجات كتيره جدا. اجيبها زي الكميه دي يا مستر عن طريق الكتله في السرعه. طيب مستر انا فهمت خلاص، ده قانون حاجه اسمها كميه التحرك. ممكن تفهمها لي فيزيائيا؟ ما المقصود بكميه التحرك؟ اقول لك يا سيدي، هو انت لما تكون بتجري وتخبط وتعمل تصادم، ايوه، قوه التصادم بتاعتك لما تخبط في عربيه، تخبط في حيطه، بتجري في الشقه وقمت خبطت في النيش، قوه التصادم كبيره ولا صغيره؟ ده توقف على ايه؟ واحد، كتله الشخص اللي بيجري. عيل صغير 4 5 سنين بيجري وخبط في النيش عادي، ربنا يستر على الواد، النيش واقف زي ما هو. طب لا مؤاخذه، انا اسف معلش، جحش في اولى ثانوي طول بعرض زي الباب 100 كيلو ولا 90 كيلو وبيجري ورزع في النيش، ربنا يستر على النيش، وربنا يستر عليك من اللي هيحصل لك لما امك تعرف. الكتله واحد، الكتله انت كتلتك صغيره ولا كبيره؟ عربيه بتجري وعملت تصادم، لما اسمع ان دي عربيه صغيره ولما اسمع ان دي عربيه نقل مقطوره تفرق السمع، الكتله تفرق. اتنين، السرعه، لما اسمع ان حد خبط وعمل تصادم بس كان ماشي على سرعه 10، ولما اسمع انه خبط وعمل تصادم بس على سرعه 100 او 200، يا ساتر يا رب، 200 300، هيبقى التصادم اقوى. اذا الكتله والسرعه هما الذي يحددا قوه الجسم عند التصادم. تسمى
هاتان الكميتان الكتلة والسرعة حاصل ضربهم مع بعض بيدل على قوة الجسم عند التصادم. هذه القوة نعبر عنها بلفظ كمية التحرك. إذا كمية التحرك هي كمية فيزيائية تعبر عن قوة الجسم عند التصادم. تبقى عاملة إزاي؟ واقف على مين؟ على الكتلة. واقف على مين؟ على السرعة. الدرس خلص. كمية التحرك كتلة في سرعة، رمزها بي أو تتكتب ساعات بي ال، ساعات تتكتب كده بي ال، ساعات تتكتب بي بس. كتلة في سرعة، طبعا الكتلة يا جماعة ام والسرعة اسمها ايه؟ في. الكتلة بقيسها بالكيلو جرام، والسرعة بقيسها بمتر لكل ثانية، فيبقى كلها كيلو جرام في متر ثانية سالب واحد، أو اكتبها بالشكل التقليدي كيلو جرام في متر على الثانية. وكمان بقيسها بوحدة ثانية اسمها نيوتن في ثانية. جبتها منين؟ هتعرف كمان ربع ساعة بالظبط، 10 دقايق ربع ساعة كده. كمية التحرك عندنا لها تعريف، عندنا لها قانون، عندنا ليها 3 وحدات. خلصت الدرس. عندنا كام سؤال. يعني ايه كمية التحرك العربية بتساوي 2000 كيلو جرام متر كل ثانية؟ يعني ايه كمية التحرك بتساوي 2000؟ ما معنى قولنا ان كمية التحرك 2000؟ حط القانون، يعني حاصل ضرب الكتلة في السرعة بتساوي 2000. يعني ايه كميه التحرك كميه متجهه؟ علل ليه كميه التحرك كميه متجهه. لا اما تقول لي عشان يلزم تعريفها تعريفا تاما معرفه مقدارها واتجاهها، برافو عليك، ده بتاع ثالثه اعدادي وبتاع الترم الاول. لا اما تطلع ناصح، هي كتله في سرعه. طب ما السرعه كميه متجهه، يبقى عشان بجيبها عن طريق السرعه اللي هي كميه متجهه يبقى هي كمان كميه متجهه. يبقى كميه التحرك كميه متجهه لانها تتوقف على السرعه، والسرعه كميه متجهه. ايه كمان؟ علل كميه التحرك. طبعا يا جماعه كل الكلام ده حتى لو انت قاعد قدامي مش ثانويه ازهريه، انت قاعد ثانويه عامه طالب نظام جديد ما عندكش الكلام ده، بس الكلام ده يفهمك احل ازاي اختر. حتى اختر المستويات اعرف احلها وانا قاعد فاهم النظري كويس، فركز معايا بالله عليك. علل كميه تحرك عربيه بتتحرك كميه تحرك سياره اكبر من كميه تحرك قطر ساكن. طبعا قطر ساكن يعني السرعه بصفر، يعني ما عندوش كميه تحرك. قطر، بص اللفظ، قطر ساكن يعني سرعه بصفر، يعني ما عندوش كميه تحرك. طب عربيه صغنطوطه بتجري عندها كميه تحرك اكبر من قطر عشان عندها كتله وعندها سرعه، فيبقى عندها كميه تحرك. يبقى برغم ان السياره اللي عندها كتله صغيره عندها كميه تحرك ايوه اكبر من القطر، ولكن دي سياره بتتحرك، لكن ده قطر ايه؟ ساكن. طيب السؤال اللي جاي يا جماعه مهم. ايه اللي يحصل لي لما اسمع لي كذا؟ تروح هات القانون وحطه. ايه اللي يحصل لكميه التحرك؟ يبقى هات القانون بتاع كميه التحرك. ايه اللي يحصل للسرعه؟ يبقى هات القانون اللي في السرعه. ايه اللي يحصل للعجله؟ هات القانون اللي في العجله. خلاص كده اتفقنا. طيب هنا ايه اللي يحصل لكميه التحرك؟ بالسؤالين كميه تحرك. يبقى افكر في الاثنين في كميه التحرك اللي هي بي، استعنا بالله، اللي هي بي بتساوي ام في في. طب والتانية بي بتساوي ام في في. يلا يا باشا، ايه اللي يحصل لما، تعالى بقى اسمعني بالله عليك كده، ايه اللي يحصل لما الكتلة تزيد للضعف والسرعة تزيد للضعف؟ لو انت كتلتك زادت للضعف والسرعة تزيد للضعف يحصل ايه كمية التحرك؟ تعالى وانا اقول لك. روح حول الكلام اللي مكتوب بالعربي ده لارقام. لما الكتله تزيد للضعف تبقى 2، ولما السرعه تزيد للضعف تبقى 2. 2 في 2 بكام؟ ب4. كده يبقى كميه التحرك بقت 4. 4 دي خلينا اكتب له على طول هنا تزداد 4 مرات. كميه التحرك دي كام مره؟ 4 مرات. ايه اللي يحصل كميه التحرك لما الكتله تزيد للضعف ولما السرعه تقل النص؟ يلا يا جماعه لوحدك، اسبقني وحول الكلام العربي ده لرياضه. لما الكتله تزيد للضعف، يلا شيل الكتله وحط ضعف مضروب فيه، ولما السرعه تقل النص شيل السرعه وحط نص. 2 في نص بكام؟ بواحد. عارف يعني ايه واحد؟ يبقى البي كانت بي خرجت زي ما هي بي، يبقى تظل ثابته. تفضل ايه؟ زي ما هي ثابته. لسه انت مش فاهم صح؟ تعالى حبيبي، تعالى حبيبي. انت عارف دلوقتي ان البي بتساوي ام في في. خليها بشكل مثلث. فيبقى البي بتساوي ام في في.
طب لو عايز الفي لوحديها، الفي تساوي ايه؟ ها، بي على ام. كلام تافه، انا بتكلم بسرعه، كلام تافه. حصه النهارده سهله. انت قاعد معايا نص ساعه، الفيديو الشرح ده نص ساعه وهقفل الفيديو، ساعه الا ربع بالكتير واقفل الفيديو، وبعدين افتح واحد تاني عشان نحل ان شاء الله الواجبات. خلاص. هنا لو سالتك يلا يا جماعه، ماذا يحدث لسرعه جسم، استنى قبل ما تكتب السؤال يا مستر وائل، للسرعه يبقى هات لي الحته اللي فيها سرعه، اللي هي في بتساوي بي على ام. ايوه. ايه اللي يحصل للسرعه عندما تزداد كميه التحرك للضعف وتقل الكتله للنصف؟ تاني كده يا مستر. حاضر. يلا، في بتساوي، فكر معايا كده زي ما علمتك، حول الكلام لارقام. لما كميه التحرك تزيد للضعف شيل كميه التحرك واكتب ضعف، يعني 2. ولما تقل الكتله للنص، يلا شيل الكتله وحط نص، حطيت نص. 2 على نص، مش محتاجه آلة حاسبه، شفتك مش محتاجه آلة حاسبه، مش محتاجه آلة حاسبه. 2 على نص، مقام المقام يطلع، بس تطلع كام؟ 4. كده الفي بقت كام؟ 4. يبقى الإجابة تزداد السرعة 4 مرات. ادي السؤال وادي الإجابة وادي طريقة التفكير. إن أنا علمتك دلوقتي حاجة مهمة جدا وأنت بتسمعني، حول الكلام لأرقام كده تستريح. خلاص. طريقة حلوة، طريقة لذيذة، حول الكلام لأرقام. ماشي يا باشا، استعنا بالله. بسم الله. السؤال اللي جاي بعد كده برضو لذيذ لذيذ. يلا يا باشا، اطلع اطلع اطلع. في الرسم المقابل جسم كتلته 5 كيلو جرام. ابوس ايدك ركز في صيغة السؤال، ركز في راس السؤال. واحنا قاعدين في ثانويه عامه في ثالثه ثانوي، افضل اقول له ما تبقاش قدامك سؤال جنبيه رسمه تيجي تبص على الرسمه وتحل، ما تقرا الاول راس السؤال، كمل قرايه. ليه يا مستر؟ اهو معلومه فيها ايه. جسم الكتله بتاعته كام؟ 5 كيلو جرام. ماشي. تبص بقى للرسمه، علاقه بين الاكس اللي هي المسافه وبين التي اللي هو الزمن. تمام. مسافه على زمن. جماعه الملف ده PDF معاكم، ولو حد بيسمع الفيديو والملف ده مش معاه كلمني على الواتساب ابعته لك. ارقام تحت الفيديو، كلمني ابعتها لك. ماشي؟ عشان بس لو الصور مش واضحه قدامك فابعت لي، ابعت لك PDF. جسم كميه تحركه في الثانيه، عايز كميه تحركه كام في الثانيه الرابعه. حاضر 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 حاضر. عايز كميه التحرك حبيب قلبي؟ حاضر. مش كميه التحرك دي يا مستر دي اللي هي بي بتساوي ام في في؟ ايوه. مش الام يا مستر 5 فوق ايه في السؤال؟ طب السرعه كام؟ هاتها من الكلام الجميل ده. في الثانيه الرابعه. اطلع اطلع اطلع، كانت كام دي؟ 2. فتبقى مسافه على زمن تجيب السرعه، يعني 2 على 4. 2 على 4 يبقى السرعه 2 على 4. 2 على 4 دي يعني نص. نص في 5 يبقى كام؟ 2 ونص. الإجابة 2 ونص. الإجابة 2 ونص. الله، دي تافهة. عيد تاني يا مستر. والله ما عيد، سهلة بقول لك حبيب قلبي. يلا خش معايا كمل. عايزين كمية التحرك في الثانية التامنة. حاضر. كمية التحرك دي اللي هي بي يا مستر؟ وتساوي كتلة في سرعة يا حبيب قلبي؟ أيوه. والكتلة 5 في السؤال. كام السرعة؟ شوف الثانية التامنة. التامنة أهي. التامنة أهي. اطلع اطلع اطلع. ايه ده؟ ده خط مستقيم ودي مسافة، يعني ده جسم ساكن، يعني ما عندوش سرعة. يعني السرعة هنا بتاعته بقت بكام؟ 0. 5 بصفر يطلع كله كام؟ 0. حلوة والله، حلوة. شفت دي؟ لفيت بيك لفة حلوة. كلمة التحرك كتلة في سرعة، مديك الكتلة والسرعة. حد يبص للثانية التامنة يلقى قدامها فوق 3. ايوه. فيفكر بقى ال3 دي ويجيب ويحسب. لا يا حبيبي، مفيش الكلام ده يا باشا. بسم الله. معايا ثانية واحدة يا جدعان. بسم الله. السؤال اللي بعديه. كرتين كتلتيهما ام و3 ام سقطتا معا من نفس الارتفاع. ايه ده؟ ترم اول ده. كرتين كتلتهم واحدة ام والتانية 3 ام، واحدة ام والتانية 3 ام، واحدة ام
والتانية 3 ام، والاتنين بيقعوا من نفس الارتفاع ونازلين هما الاتنين على الارض، نازلين هما الاتنين على الارض. ادي الكرة الصغيرة والكرة الكبيرة. عايز ايه؟ عايز الزمن. يا ابني بيساووا بعض بقى. ترم اول ده بقى لما الكورتين يقعوا مع بعض من نفس المكان يبقى لهما نفس الزمن ونفس السرعه النهائيه ونفس ال الارتفاع، يبقى نفس الجي، نفس العجله. بس يا باشا عايز ايه بقى؟ النسبه بين كميه تحرك الكتله كميه تحرك الكره الصغيره ام والكره الكبيره 3 ام قبل الوصول للارض هو كام؟ وتحت في اختيارات اهي 3 على 1 ولا 1 على 3 ولا 1 على 1 ولا 2 على 1. ايوه يا سيدي. عايز النسبة بين كمية تحرك الكرة الصغيرة ام وكمية تحرك الكرة كام؟ 3 ام. اولا كمية التحرك دي كتلة في سرعة، طب والتانية كتلة في سرعة. هما الاتنين هيوصلوا للارض في نفس الوقت. يعني الفي دي تشيلها، اسف، في نفس السرعة النهائية، شيل الفي. تمام. اتبقى مين يا مان؟ اتبقى الام. واحدة عندها كتلة ام والتانية 3 ام، فتروح الام مع الام اتبقى كام؟ تلت. الإجابة تلت. سهلة. أيوه. أنت مش ملاحظ إن أنا شرحت قانون في دقيقة؟ قانون في دقيقة، فبسألك 10 أسئلة على قانون واحد، فركز معايا. حلو، ماشي، حلو حلو. حل كتير، حل كتير. انت كده في كل المواد. يا ريت يا ريت. الرسم اللي قدامك ده علاقة بين البي وبين الفي. علاقة بين البي اللي هي كمية التحرك يا مان، وبين الفي اللي هي السرعة حبيب قلبي. يلا اذكر ما يساويه الميل. كمية تحرك على سرعة، يطلع الكتلة. كمية التحرك اهو بقى، اهو بقى. انت هتضايقني ليه؟ اهو يا حبيبي اهو. كمية التحرك بي بتساوي ام في في، فلما تقسم بي على في، بي على في اتبقى مين؟ ام. الميل ده بيساوي مين؟ ام. الله. طب ما هو الميل ده اللي بيساوي ام اللي هي الكتلة يا مستر، الميل ده برضه بيساوي حاجة تانية رياضة. تاني الزاوية دي، تاني الزاوية دي كام؟ 45. تان 45 دي كام؟ بواحد. طب وربنا حبايبي قاعدين فاكرين الكلام ده من الترم الاول. طب لو الميل بكتله والميل بتان 45 كده الاتنين يا عم الحاج بيساووا بعض. ايوه. يبقى الكتله بكام؟ بواحد. تقول لي اذا الكتله يا عم الحاج بواحد، وحط التمييز كيلو جرام. 1 كيلو جرام اهو. صح. جبت الميل بام وجبت الميل بواحد، تساويهم ببعض، يبقى الكتله بكام؟ بواحد. امتى تساوي كميه التحرك مع السرعه؟ لما تبقى الكتله بواحد اهو. امتى البي تساوي الفي؟ علما بان في كتله هنا، لما تبقى الكتله دي بكام؟ بواحد. امتى تكون كميه التحرك قد السرعه 3 مرات؟ مش البي بتساوي ام في؟ امتى يبقى البي قد الفي 3 مرات؟ لما تبقى الام دي بكام؟ ب3. يبقى عندما تكون الام بتساوي كام؟ 3 كيلو جرام. تقريبا ما قعدتش معاك 10 دقايق صح؟ يلا درس صغنطوط، تعريف صغنطوط واسئله عليه اللي جاي. قانون نيوتن الثاني. ايه ده بقى؟ ده عندنا ده؟ ايوه حبيبي عندك. قانون نيوتن الثاني. انت خدت في الترم الاول قانون نيوتن الاولاني والثالث. الاول ده اللي هو مجموع القوى المحصله المؤثره على جسم بيساوي صفر، بس بشرط يكون الجسم ده بيتحرك، الجسم ده ساكن او بيتحرك بسرعه منتظمه. القانون الثالث اللي هو لكل فعل رد فعل. ما عندكش الحاجات دي في الترم الثاني، او ممكن نجيب سيرتها في سؤال بطريقه غير مباشره. ما هو فهم الموضوع، فهم ماشي. اللي عندك قانون نيوتن الثاني، وهم شالوه من الترم الاول حطوه في الثاني لانه طويل سيكا ومسائله حلوه شويه. قانون نيوتن الثاني ليه صيغتين، له صيغتين، الصيغه الاولانيه والصيغه الثانيه. الصيغه، طب تعالى نشرحهم لك بقى، عشان كده ايه انت هفضل اشاور على الملزمه وانت يا عيني قاعد مش فاهم حاجه، فبص معايا بالله عليك. الصيغه الاولانيه بتقول ايه؟ صيغه قانون نيوتن الثاني بيقول ايه بقى الراجل ده يا عم الحاج؟ بيقول ان القوه المحصله المؤثره على جسم تساوي
لاحظ ان نيوتن من اوائل الناس اللي اتكلمت عن القوه. لو عايز يحسب القوه، قوه بتزق عربيه، قوه بتزق قطر، قوه عايزين نحسب القوه يا جماعه اللي بتزق اجسام، نحسب القوه دي ازاي؟ قال لك والله هي ايوه المعدل الزمني للتغير في كميه التحرك. عرفت بقى احنا بنشرح كميه التحرك ليه يا مان؟ عشان القانون ده يا مان. ايه بقى هو قانون نيوتن الثاني؟ بيقول ان القوة المحصلة اللي بتزق جسم ايوه هي المعدل الزمني للتغير في كمية التحرك. يعني ايه الكلام ده؟ تعالى وانا اقول لك. تعالى وانا اقول لك. انت ما بتجيش ليه؟ مش تبقى تيجي يا حبيبي. بص يا باشا، القوة من وجهة نظر نيوتن، وده الكلام اللي شغالين بيه حتى الآن بعد 400 سنة من الراجل ما مشي وغار في داهية. القوة هي يلا المعدل الزمني للتغير في كمية التحرك. الله، ده قانون قانون مهم. ايوه، اف تساوي دلتا بي على دلتا تي. اف تساوي دلتا بي على دلتا تي. مين اف؟ القوة. مستر وائل انا فاكر من الترم الاول كنت بتقول لنا ان القوه دي بتساوي كتله في عجله، خدناها مره في درس مستقل وخدناها مره في درس الابعاد. اف بتساوي ام في ايه، كنا حتى جبنا ابعاد القوه دي كانت طلعت ام ال تي سالب 2. اهي اوسع لك اهو. ايوه كلامك صح. طب مستر فين دي بتقول اف بتساوي كميه تحرك على زمن؟ اصبر، لو صبر القاتل على المستر كان جابها له لوحده. انظر ايها المقتول، انظر. تعالى حبيبي، تعالى ما تزعلش، تعالى. احنا هنذاكر الجميل ده اللي عليه دايره بالاخضر ده، وهيتذاكر وده حفظ ده. تمام، خد اللي جاي. دلتا، بلاش المقام دلتا تي والبسط دلتا. فك البي اللي لسه واخدينها حالا اهي، الصفحه اللي قبلها اهي. فك البي وحط ام في في. فك البي كميه التحرك، انت صحيت بقى معايا خلاص، صح. البي كميه تحرك وحط ام في في كتله في سرعه، يساوي دلتا تي. بذمتك الدلتا دي التغير اللي بيحصل ده بيحصل مع الكتلة ولا مع السرعة؟ يعني انت وانت بتجري وبتخبط، قوتك في الخبط ايوه بيبقى فيها تغير في الكتلة بتاعتك ولا في السرعة؟ طبعا في السرعة. هو انا لما هخبط هرجع ناقص نص كيلو زي ما الكتلة مقدار ثابت، وبالتالي هيحصل الدلتا دي تبقى مع الفي بس، فطلع الام بره. حاضر، الام بره اهي، الدلتا في. استنى لي بقى. هو دلتا في على دلتا تي دي مش خدتها في ثالثه اعدادي واولى ثانوي الترم الاول؟ ده سرعه على زمن. يبقى مين دي يا ولا؟ تبقى العجله. استنى كمان حبيب قلبي، تعال كده. يبقى الام دي تنزل ونشيل الفي على التي ونحط مين ونعلم كده على الجميل ده. والرقم ده القانون الثاني وده القانون الاولاني كده يا معلم بخط اسود كبير كده. يبقى الاف ليها قانونين لا اما الدلتا بي على الدلتا تي ايوه، لا اما بتساوي يا قلبي، لا اما بتساوي ام في ايه. الله، علم كده معايا وانت ماسك ورقه وقلم قاعد بتذاكر. انت قاعد بتذاكر. مين الاف دي يا مان؟ القوه. ومين دي يا باشا؟ التغير في كميه التحرك. ما تقوليش كميه تحرك، التغير في كميه التحرك. ومين ده؟ ما تقوليش زمن، ده مهم جدا في ده بالذات تقول لي التغير في الزمن. حلو. ومين ده؟ كتله في ايه؟ في عجله. خش على الوحدات. ايوه يا سيدي، القوه دي بتقيسها بايه؟ والله القوه دي بقيسها بالنيوتن. يساوي شد كسر. طب كميه التحرك دي اهي دلتا بي اللي هي كتله في سرعه. طب والزمن ده بقيسه بالايه؟ بالثانيه. ايه ده يا ابني الايه يا مستر؟ ده انت قلت من شويه ان كميه التحرك بقيسها نيوتن في ثانيه. اضرب يلا طرفين في وسطين.
نيوتن في ثانيه، يبقى كميه التحرك ان اس، كميه التحرك ان اس، نيوتن في ايه؟ في ثانيه، ان في اس. ماشي كده، بكميه التحرك دي كتله في سرعه، يعني كيلو جرام في متر على الثانيه، وكمان نيوتن في ثانيه. اهي اهي اهي، تعالى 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 تعالى. اول صفحه خالص، اول الصفحه خالص اهي. كميه التحرك كيلو جرام متر ثانيه سالب واحد، او كيلو جرام في متر على الثانيه، اللي هي كتله في سرعه، وكمان اهي ان في اس، نيوتن في ثانيه. صح كده يا باشا؟ استعنا بالله. تعالى حبيبي، تعالى حبيبي، ارجع لك تاني. بسم الله. تعالى حبيبي، ادي يا عم كميه التحرك نيوتن في ايه؟ نيوتن في ثانيه، نيوتن في ثانيه. طيب النيوتن ده معلش بعد اذنك، ليه عندنا قصه كده حلوه. ايه بقى النيوتن ده؟ بيساوي الكتله دي بقيسها بالايه؟ والله النيوتن ده الكتله دي بقيسها بالكيلو جرام. طب والعجله بقيسها بمتر لكل ثانيه تربيع. فاقدر اقول ان النيوتن ده يكافئ، بص اللفظ، سمعت اللفظ، النيوتن ده يكافئ. ادي اول سؤال، كيلو جرام في متر على الثانيه تربيع، يعني ده هو ده، او يكافئ. ايوه، كيلو جرام في متر، بدل ما اقول على الثانيه تربيع تبقى في ثانيه اس كام؟ سالب 2. ايوه ايوه ايوه. طيب ما تعرف النيوتن؟ من عيني، حاضر، من عيني. ايه هو النيوتن؟ بص يا باشا، لو عايز تعرف وحده، قول اسم الكميه الفيزيائيه اللي انت بتقيسه بيها. يبقى النيوتن ده بقيس بايه؟ القوه. فتقول، او بمعنى ادق، امتى يبقى عندك 1 نيوتن؟ لو بتزق كتله 1 كيلو، فمشيت معاك عجله 1 متر كل ثانيه تربيع. لا يا مستر مش فاهم، هعيد لك تاني حبيبي. امتى يبقى القوة دي بواحد؟ لو الكتلة بواحد والعجلة بواحد، واحد في واحد بكام؟ بواحد. حلو، فيطلع 1 نيوتن. ايوه، ايه هو النيوتن الواحد؟ النيوتن الواحد هو قوة. النيوتن هو قوة. النيوتن هو قوة. النيوتن هو قوة. يبقى لو عايز اعرف وحدة، اقول اسم الكمية الفيزيائية اللي بتقيسها بيها. النيوتن بقيس بايه؟ القوة. يبقى اول كلمة هو القوة، وخلي الباقي يلا بوحايد. النيوتن هو قوة إذا أثرت على كتلة واحد يتحرك بعجلة واحد. والله في حد حفظها مني من أول مرة، هقولها مرة كمان. ما في حد بيفهم من مرة، وحد بيفهم من مرتين، مرة كمان. يلا، إيه هو النيوتن؟ أنا بعرف، ماشي؟ إيه هو النيوتن؟ النيوتن هو قوة. النيوتن هو قوة لو أثرت على كتلة واحد يتحرك بعجلة واحد. بالبلدي يعني، امتى يبقى عندك قوة 1 نيوتن؟ لو بتزق كتلة 1 كيلو مشيت معاك بعجلة 1 متر كل ثانية تربيع. كده بقى عندنا قانونين في الصفحة دي، قانون في الصفحة اللي قبلها، كده بقوا 3 قوانين. تعالى حبيب قلبي، تعالى حبيبي، احنا لسه بنشرح وبندردش مع بعض. تعالى. دي صيغة جبنا منها قانون. ايوه، في عندي صيغة أخرى. إذا أثرت قوة محصلة على جسم أكسبته عجلة، لو في قوة زقت جسم، الجسم يتحرك بعجلة. مش كلامي ده، كلام مين؟ نيوتن. بعد ما قدر يعرف القوة بأنها المعدل الزمني للتغير في كمية التحرك، بعد ما قدر يعرف القوة بأنها المعدل الزمني للتغير في كمية التحرك، المعدل الزمني دلتا تي للتغير، يبقى البسط دلتا، كمية التحرك يبقى بي، يبقى دلتا بي على دلتا تي. ام قايل حاجه تانية، او احنا صغناها بطريقه اخرى. يا جماعه لو في قوه زقت جسم يمشي، يا جماعه الترابيزه اللي قدامي دي لو زقتها تمشي، تمشي بعجله، يبقى عندها عجله. هذه العجله تتناسب طرديا مع، عكسيا مع. طرديا مع مين؟ طرديا مع قوتك، عكسيا مع كتلتك. كلام حلو، كلام حلو. يبقى انت لو زقت ترابيزه تمشي، ايوه، تمشي بعجله، سرعه، سرعه، تمشي بعجله طرديه مع القوه. صح، لو انا ازق الترابيزه تمشي، هزقها انا وصاحبي تمشي بعجله اكبر. يبقى كل ما القوه تزيد كل ما العجله تزيد، علاقه طردي. طب لو هزق الترابيزه وجي اخويا قام قعد فوقيها، ده انت رخم قوي. ايوه بس استنى، ركز في الرياضه اللي هنا. هنا الكتله لما اخوك قعد فوق الترابيزه زادت، فالعجله هتمشي بعجله اقل. يبقى كل لما الكتله تزيد العجله تقل. كلام منطقيا صح. ايوه
كده يبقى العجلة طردي مع القوة، العجلة عكسي مع الكتلة، العجلة طردي مع القوة، العجلة عكسي مع الكتلة. أغني تاني يلا. العجلة طردي مع القوة، العجلة عكسي مع الكتلة. كمل بقى سبقني يا. العجلة طردي مع القوة، العجلة عكسي مع الكتلة. حطهم مع بعض يبقى العجلة ايه بتساوي اف على ام. ايه ده قانون تاني؟ لا تاني ولا اولاني. ابوس ايدك بقى، صح معايا، هو نفس القانون، هو قانون نيوتن اهو فوق اهو اف بتساوي ام في ايه اهو، اف بتساوي ام في ايه اهو بس بشكل مثلث اهو. تتخضش، اوعى تتخض. بسم الله توكلنا على الله. اف بتساوي ام في ايه، فانت لو عايز الاي اف على ام اهو عايز الاي اف على ام، بس نفس القانون بس بصيغه اخرى يعني. ماشي يا مستر، كده القانون اف تساوي ام في ايه، اف تساوي ام في ايه، او عايز الايه اف على ام. طب عايز الام اف على ايه، بس خلاص شكرا. في اسئله هنا على الكلام اللهبل ده، في اسئله. يلا تعال. ماذا يحدث؟ 4 اسئله، انا خليهم لك 5 من عندي، خليهم لك 6. ايه اللي يحصل؟ ايوه، لما اسالك على حاجه حط لي قانونها. لعبه حلوه، وحول الكلام لارقام. لعبه حلوه، فالسؤال ده صعب جدا لبعض الناس اللي قاعد بيسمعني، بقى سؤال تافه. ايه اللي يحصل لي؟ عجله قوه. يبقى اول واحده افكر في قانون العجله، A بتساوي F على M. عجله يبقى A بتساوي F على M. الثالثه برضو عجله يبقى A بتساوي F على M. الرابعه تحت اهي القوه، يبقى ده F بتساوي M في ايه. يلا يا مان، ايه اللي يحصل لما يلا اول سؤال. ايه اللي يحصل عجله لما القوه تزيد للضعف؟ بس كده، تزود البسط للضعف، يعني القوه تزيد للضعف. يعني 2 على 1 الكود زي ما هي ب2 يعني يبقى العجله تزيد للضعف. لما القوه تزيد للضعف العجله تزيد للضعف. مش عايز القانون دي يا مستر. بزق عربيه في الشارع، مشت. هزق عربيه انا وصاحبي، هتمشي اكبر، هتمشي احسن، هتمشي اسرع، بعجله تسارع اكبر. ماشي، العجله زادت الضعف. السؤال الثاني، يحصل ايه للعجله؟ يلا سبقني بقى بالله عليك اللي بيفهم. لما تزيد القوه للضعف ولما تزيد الكتله للضعف. ايه بتساوي اف على ام. لما القوه تزيد للضعف اكتب ضعف يعني 2، ولما الكتله تزيد للضعف اكتب ضعف يعني 2. 2 على 2 فيها كام؟ 1. لسه قايل لك لما يطلع 1 معنى كده ان الايه طلعت زي ما هي ايه، يبقى العجله تفضل ثابته. حتى يا جماعه دي تفضل ثابته. والله العظيم ولد قاعد ذكي لماح يقول لي يا مستر مش محتاجه رياضه، انت زودت القوه للضعف وزودت الكتله اللي بتزقها للضعف، يبقى انت ما عملتش حاجه. فالعجله تفضل ثابته فيزيائيا كده من غير رياضه، تفضل ثابته. اللي جايه، يحصل ايه للعجله لما القوه تزيد للضعف ولما الكتله تقل النص؟ لما الكتله دي تزيد للضعف في القوه تزيد للضعف البسط ولما الكتله تقل النص باينه ولا مش باينه؟ تحت اهي، تحت يا جماعه اهي. ايه تساوي اف على ام. برضو مش باينه هنا. ايه ايه بتساوي اف على ام. يلا لما الاف تزيد للضعف اهي، ولما الام تقل النص يلا 2 على نص يبقى فيها كام؟ 4. الاجابه تزداد العجله 4 مرات. ايه اللي يحصل للقوه لما تزيد الكتله للضعف؟ ايه اللي يحصل للقوه؟ يبقى اكتب قانون القوه اف تساوي ام في ايه. لما القوه تزيد للضعف يبقى 2. ايوه، ولما العجله تزيد للضعف تبقى 2. 2 في 2 بكام؟ 4. يبقى الاجابه تزداد القوه 4 مرات. بس لذيذ حلو. يلا كمل. واد بيزق صندوق الكتله بتاعته 20 والقوه 50، يبقى العجله كام؟ عايز الايه؟ اف على ام. اف على ام يساوي القوه 50 والكتله 20. 50 على 20 فيها كام؟ 2.5. ودي عجله متر كل ثانيه تربيع.
طيب ماشي، اللي جايه عربيه كتلتها 1000 كيلو جرام بدات تتحرك من السكون. 1000 دي الكتله تبقى ام. بدأ يتحرك من السكون. من السكون دي يعني كده يبقى البداية بتاعته بصفر. يا دي النيلة، الترم الأول جه تاني والله سهلة. سرعته زادت بقت 20، يبقى دي كده السرعة النهائية في اف. بعد زمن 5 ثواني كده كده الزمن ده كده التي. احسب قوة دفع السيارة. أنت عايز الاف يعني؟ ما أنا مش هعرف أجيب الاف اللي هي ام في ايه عشان أنا ما عنديش الايه. يا ابني ما تجيبها بقانون تالتة إعدادي. A بتساوي في اف ناقص في اي على تي. A بتساوي، يلا انت السرعه النهائيه كام؟ 20. الابتدائيه كام؟ صفر. الزمن كام؟ 5. 20 على 5 فيها كام؟ 4 متر كل ثانيه تربيع. يلا يا باشا عوض هنا. تبقى القوه دي كام؟ ام في ايه؟ الام ب 1000. ايه الهبل ده؟ ايه السهوله دي؟ الام ب 1000 والعجله ب 4. 4 في 1000 ب 4000. والتمييز نيوتن. حد يقول لي دي كتله في عجله فاكتب كيلو جرام متر على الثانيه تربيع. صح، بس ليه الاشهر هو مين؟ نيوتن. ها يلا تعال احسب القوه المؤثره على جسم كتلته 16 كيلو. ادي الام. فزادت سرعته من 20 بقت 30. السرعه كانت 20 بقت 30. ادي البدايه ودي النهايه. خلال مسافه 25 متر. يبقى القوه كام؟ استنى بقى برضو نفس الكلام يا اخي. يا اخي بقى ارحمني بقى يا اخي. انت عايز القوه. ما القوه دي اف بتساوي ام في ايه. انا عندي الام 16 بس ما عنديش الايه. هاتها. وعندي ابتدائيه ونهائيه ودي المعادله الثالثه. شكلي كده يا مستر هراجع معادلات الترم الاول. هرجعهم لك كمان شويه في حصه الواجب دلوقتي كمان 10 دقائق. 10 دقائق واخلص. لما اجي هشرح الواجب هراجع لك القوانين اللي انت عايزها يا عم الحاج. الثلاث معادلات اهم حاجه. يلا دي المعادله الثالثه عشان خاطر اجيب العجله. المعادله الثالثه في اف تربيع ناقص في اي تربيع يساوي 2 اي دي. انا يا حبيب قلبي محتاج منك تجيب لي الايه. يبقى خد الاثنين اي دول هنا مضروبين يروحوا هناك مقسومين. تبقى العجله بكام؟ تبقى الاي بتساوي، يلا يا جماعه، في اف تربيع ناقص في اي تربيع. الفي اف بكام؟ 30. 30 تربيع ب 900 ناقص 20 تربيع ب 400. اطرحهم من بعض يطلع 500. اقسم على 2 دي. 2 في دي مضروبين يجوا تحت هنا مقسومين. الاتنين في دي هنا مضروبين يجوا تحت دي مقسومين. انا عارف ان ساعات دي تلخبط ناس. المضروب بيعدي الناحيه الثانيه في المقام مقسوم. 2 في ايه هنا في البسط مضروبين يجوا هنا مقسومين. يلا 2 في الدي كام يا ولد؟ 25. 2 في 25 بكام؟ 50. 500 على 50 فيها كام؟ 10. الإجابة 10 متر كل ثانية تربيع. جبت العجلة ب 10. تبقى الإف بكام؟ إم في إيه؟ الكتلة 16. طب والعجلة؟ العجلة 10. 16 في 10 بكام؟ 160 إن اللي هو نيوتن. حلو. يلا اللي جاي رسم بياني. الميل ده بيساوي إيه؟ حبيب قلبي يلا. ام على 1 على ايه. انا بنطقش لو السؤال عندك مش واضح. يلا الميل البسط الصادات ام. طب السينات 1 على ايه. فمقام المقام هوب بينط البسط. تبقى ام في ايه. اسال نفسي مين الام في ايه. مين الام في ايه. دي كتله في عجله. دي مين دي يا مان؟ دي قوه. يبقى الميل ده اف. الميل ده قوه. درس النهارده. اللي جايه الميل بيساوي صادات على سينات. فيبقى بي على تي. بي على تي دي كمية تحرك. فرق الصادات على فرق السينات دلتا بي على دلتا تي دي كمية تحرك. ده يبقى اف. كمية تحرك على زمان تبقى برضه اف. يبقى قوة. ده القانون اللي بيتنسي. كمية التحرك على الزمن تبقى قوة. ماشي. يبقى ام في ايه؟ قوة. بي على تي قوة. اشاور لك كمان اهي. بي على تي قوة. اللي جاية بقى كل لما اقولها في كل سنتر تقريبا 3/4 اللي قاعد بيتلخبط. يلا هنقسم صادات على سينات. ايه على اف. ايه
على اف. فكل اللي قاعد يقول لي ام، حمار زغنطوط قد كده اهو. ليه؟ ام ايه؟ ام ايه؟ ابوس ايدك، ام ايه؟ ما هو ام المثلث قدامك اهو، ما خدناش غيره. اديني بقالي معاك ساعه الا ربع اهو، ما خدناش غير ام القانون ده. تعالى يا عم الحاج، اف بتساوي ام في ايه؟ هو انت شفت الاف وشفت الايه، يبقى اللي فاضل ام. طب دي اف على ايه بذمتك؟ دي اف على ايه؟ انا راضي ذمتك يا راجل يا شيخه. بص معايا، هل دي اف على ايه فاقول له الاجابه ام؟ لا طبعا، دي ايه على اف. دي ايه على اف، يبقى ده المقلوب مش ام. هنا يبقى الاجابه واحد على ام. يبقى لو كان اف على ايه يبقى عادي، يبقى ام. لكن هنا السؤال ايه على اف مش اف على ايه. يعني هو قلب، انا كمان هقلب اجابتي، تبقى الاجابه واحد على ام مقلوب الكتله. مهمه يا جماعه دي، مهمه يا جماعه دي اللي جايه. النسبه بين العجله اللي بيتحرك بيها جسم كتلته 2 كيلو جرام. طيب بصوا يا جماعه، اولا بس احنا قلنا ان العجله والكتله علاقه عكسيه، العجله والكتله علاقه عكسيه. فانت عايز نسبه بين العجله اللي بيتحرك بيها جسم كتلته 2 كيلو جرام، ده كده الكتله الاولى، والعجله اللي بيتحرك بيها جسم تاني كتلته 4 كيلو جرام، ده كده الكتله الايه؟ الثانيه. ايوه، عايز ايه بقى؟ هما الاثنين نفس القوه، يعني القوه بره الموضوع. حلو، انت عايز نسبه بين العجله الاولى والعجله الثانيه. طب ما العجله والكتله علاقه عكسيه، العجله والكتله علاقه عكسيه. يبقى انت لو عايز العجله الاولى على الثانيه، يبقى الكتله الثانيه على الكتله الاولى، والكتله الثانيه 4 والاولى 2، فيبقى 4 على الاثنين يعني 2 على 1. الاجابه 2 على 1. فيجي عيل بعد ما شرحنا الكلام ده في الترم الاول مليون مره، وانت خدته في ثالثه اعدادي وخدته في ثانيه اعدادي، بين السين والصاد طردي، يبقى س 1 س 2 صاد 1 صاد 2. طب السين والصاد عكسي، يبقى س 1 س 2 صاد 2 صاد 1. وبعد كل ده ثانيه اعدادي ثالثه اعدادي اولى ثانوي الترم الاول، حد يقول لي مستر مش فاهم يعني ايه 1 2 2 1، مش فاهم. ساعتها يبقى انا عايز اطلع من هدومي واديك بحاجه في وشك. يا ابني خلاص بقى، خدناها كتير بقى. تمام يا يوسف؟ تمام يا يوسف. فاضل حاجه بسيطه ولا الدنيا زي الفل؟ ماشي. صلى على رسول الله. يوسف ده واحد حبيبي شغال معانا في اللقاء، مالكش دعوه، انت خليك معايا. بسم الله توكلنا على الله. عايز نسبه بين العجله الاولى والثانيه، يبقى الكتله الثانيه على الاولى، اقسم الرقم الثاني على الاولاني. 4 على 2 فيها كام؟ 2 على 1. اللي جايه حلوه، اللي جايه واللي جايه دي هنألف فيها قانون، هنألف فيها قانون اهو. قبل ما ألف تعالى بص، انا هفضل ألف قوانين على كده. تعالى يا عم اشرح لك يا عم، تعالى. سطح الارض اهو. عندك ترابيزه في البيت اهي، ترابيزه في البيت اهي، ترابيزه في البيت اهي. وانت ربنا مديك صحه وجاي تزق الترابيزه كده، فزقيت بقوه 10 نيوتن. الترابيزه فضلت تمشي بس مشيت بقوه 8 بس. ايه ده؟ انا قوتي ده 10، ازق الترابيزه تمشي ب8؟ ليه؟ عشان في احتكاك بين رجل الترابيزه وبين الارض، هذا الاحتكاك شغال عكسك، بيساوي 2. فيبقى 10 ناقص 2 يطلع كام؟ 8. كلام حلو لذيذ جدا، صح؟ واحد بيزق حاجه بقوه 10، بس بين الحاجه وبين الارض في احتكاك، وبالتالي شيل الاحتكاك منها يطلع القوه اللي بيمشي بيها. كده احنا هنألف قانون، هنقول لك بص يا مان، القوة المحركة بتساوي، روح هات القوة الفعلية الحقيقية المؤثرة الكلية ناقص أي كلمة من دول، صح؟ ناقص قوة الاحتكاك. تاني يا مستر، تاني يا حبيبي. القوة اللي بتحرك الجسم فعلا، اللي هي في الغالب بتبقى ام في ايه، بتساوي
القوة المؤثرة الكلية اللي بتأثر عليه وشيل منها الاف بتاعت مين؟ الاحتكاك. اجي بقى انا كمان شويه في الاسئله، عايز منك دي وديها هناك وهدي هنا، عايز دي ودي دي، وهكذا. اقعد بقى العب في ده للصبح. ماشي يا باشا؟ هعلم لك كده على الجميل ده. يلا قانون يا باشا. مش مكتوب القانون ده في المنهج، بس يجي اسئله عليه كتير قد كده. مش يجي ده، يجي وش اكيد. يعني الفيزياء في اسئله تفهمك المنهج. الفيزياء والرياضه، الكيمياء، المواد اللي فيها مسائل كلها، ساعات وانت بتحل مسائل بنطلع من المسائل دي قوانين، بتبقى القوانين دي عون ليك وبتساعدك في الحل الواجبات، بل بالعكس بتلاقيها عندك في الامتحان. وقد لا يكون نص القانون نصا في المنهج، بس يفهم من صياغة الكلام. وبالتالي الفيزياء من المواد اللي لازم حد يفهمك. ما اقدرش ابدا اعتمد على نفسي باني افضل اذاكر لوحدي، مستحيل. لازم حد يوضح لي النقطه دي جت منين والجزئيه دي زياده وبتيجي في الامتحان ازاي، وهكذا. طيب ده جزء كده بسيط. تعالى بقى يا باشا، تعالى يا باشا نكمل المساله. السؤال، بسم الله. حركه قطعه خشبيه كتلتها 2 كيلو جرام. قطعه خشبيه كتلتها 2 كيلو جرام. ادي كتله بقوه 6. ادي اف. قوه دي قوه كليه. وكانت قوه الاحتكاك اللي بتاثر على الجسم كام؟ 2. يبقى العجله اللي ماشيه بيها الجسم كام؟ استنى بقى، انت عايز العجله؟ طب ما العجله دي اف على ام. طب ما الام موجوده 2 كيلو. ايوه 2. طب القوه، في عندي قوتين، واحده ب6 وواحده ب2. ال6 دي القوه الكليه، ال2 دي الاحتكاك. يبقى الجسم مشي بكام؟ 4. 4 على 2 فيها ال2. الاجابه 2. تاني يا مستر من عين الجوز. حاضر. العجله اف على ام. جبت القانون ده منين؟ لا بقى هديك في وشك بحاجه. ارحم امي بقى، ارحم امي بقى. اهو للمره المليون اهو. انت مش مذاكر ولا ايه بقى؟ انت مش مذاكر. وحتى لو مش مذاكر بقى ركز معايا بقى، ما انا بشرح اهو. اف بتساوي ام في ايه. ايوه اف تساوي ام في ايه. انا عايز الايه، يبقى اف على ام. الام ب 2 كيلو اهي. 2 كيلو اهي. 2 كيلو. طب القوه، في قوتين في المساله. واحد بيزق القطعه الخشبيه بقوه 6، بس في احتكاك 2. يبقى القوه الحقيقيه المحركه كام؟ 4. بزق ب6 وفي احتكاك 2. يبقى القوة اللي راحت للجسم كام؟ 4 بس. 6 ناقص 2 ب4 بس. الإجابة 4 على 2 بقت كلها كام؟ 2. الإجابة 2 متر كل ثانية تربيع. اللي جاي 3 عربيات A B C. اكتبوا كده يا جماعة من الشمال كده. A B C لها 3 كتل M2 M3 M، تتحرك بنفس القوة، ماشية بنفس القوة. حلوة قوي الجملة دي، ماشية بنفس القوة. قارن بين عجلة تحركهم. عايز نسبة بين العجلة بتاعت التحرك بتاعتهم. حاضر. يعني عايزني اجيب نسبة بين العجلة اللي هي بتساوي F على M، هنا بكام وهنا بكام وهنا بكام. حاضر. علما بان هنا تبقى F على الكتلة M، وهنا تبقى F على الكتلة 2M، وهنا تبقى F على الكتلة اللي هي 3M. الله، ايه ده؟ تاني كده من عيني حبيبي. حاضر حاضر. ده انت حبيبي. تعال. مش الايه بتساوي F على M؟ قول لا والله ما اقول لك الشارع اللي وراه الكلام الهبل ده، مش في الكلام ده. انا بشرح فيزياء. يالا امال انا الكلام ده سمعتك ليك مع ده لازمه في بقي. اقول لك قول تقول لي على طول من غير بقى اللازمه بتاعت يلا. ايه بتساوي اف على ام؟ حاضر سمعتك يا لئيم، سمعتك قلتها برضه. ايه بتساوي اف على ام؟ ايه بتساوي اف على ام؟ يلا اول جسم اف على ام. فين الاف؟ اهي الاف مع الاف مع الاف كله نفس القوه. طب اول جسم كتله كام؟ ام. الثاني كام؟ 2 ام. الثالث كام؟ 3 ام. الله، اتبقى مين بذمتك؟ يلا اسبقني. اتبقى مين بذمتك؟ يلا 1 على ام. طب استنى ما تشيل الام دي مع الام دي مع الام دي. ايه ده اتبقى 1 على 1 يعني 1 الى 1 على 2 يعني نص الى 1 على 3 يبقى تلت. الاجابه 1 لنص لتلت.
بيني وبينك لو جت في امتحان دي ما تجيش كده، اما تيجي ارقام. عايزين نحول دي بقى الارقام. دقيقتين كده بعد اذنك، دقيقتين. طالب في 6 ابتدائي، عايزين نحول دي الارقام. اضرب في العامل المشترك بينهم. 6. اضرب في 6. 2 في 3 بكام؟ ب6. يلا اضرب كده. 6 في 1 ب6 الى 6 في نص ب3 الى 6 في تلت ب2. الاجابه 6 ل3 ل2. اعتقد لو جت في امتحان دي تيجي لنا بالمنظر ده كده. مستر تاني، حاضر. نسبة من العجلة اف على ام، اف على ام، اف على ام. بس دي ام ودي 2 ام، دي 3 ام. ماشي، شيل اف مع الاف مع الاف. ليه؟ هو اللي قال لي نفس القوة. شيل الام مع الام مع الام، اتبقى 1، اتبقى نص، اتبقى تلت. الاجابة 1 نص تلت. انا كده خلصت، ورحمة امي انا كده خلصت. بس بقول لك ملحوظة من عندي، لو عايز تخليها كلها ارقام صحيحة مش كسور، اعمل ايه؟ اضرب في رقم مستر وائل. اشمعنى ال6؟ اضرب في حاجة تانية، المهم تجيب لي أرقام صحيحة. أنا اخترت 6. 2 في 3 ب6، فعايز أضرب في رقم يضيع لي الكسور. 6 في 1 ب6، 6 في نص ب3، 6 في تلت ب2. الإجابة 6 ل3 ل2. يلا يا مان، يلا يا مان. امتى القوة تساوي الكتلة؟ لما تبقى العجلة بواحد. اف تساوي ام في ايه؟ امتى الاف تساوي الام؟ امتى الاف تساوي الام؟ امتى الاف تساوي الام؟ لما تبقى الاي دي بكام؟ بواحد. اللي جاي، امتى يتساوى العجله مع الكتله؟ امتى يتساوى العجله مع الكتله؟ استنى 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 استنى, استنى. بس واحده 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 واحده. مش الاي بتساوي اف على ام؟ امتى الاي تساوي الكتله؟ مش عارف، لا يعرف. امتى الاي تساوي يطلع بره كده هنا ام؟ امتى العجله تساوي الكتله؟ طب ما تشيل الاف وحط ام تربيع. شيل الاف وحط ام تربيع، فيروح التربيع مع الام تبقى ام. ايوه، يبقى امتى العجله تساوي الكتله؟ لما تبقى الاف اللي عندك، القوه اللي عندك بتساوي مربع الكتله، او لما تبقى الاف اللي عندك بتساوي مربع العجله. لو الاف مربع الكتله او مربع العجله، يبقى ساعتها نقدر نقول ان العجله بتساوي الكتله. ده كده كان الجزء الاول في الشرح. اسيبكم مع الجزء ده كده شويه، تعيش حياتك. راجع تاني الفيديو، اتفرج عليه تاني. ربنا معاك ويوفقك ان شاء الله. استناني ثواني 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 كده، لو انت هتشوف الاتنين ورا بعض، عشان ابعت لك حالا دلوقتي اللينك بتاع الفيديو التاني. اشوفكم بخير ان شاء الله مع الفيديو التاني. السلام عليكم.